بنتكلم على موضوع خطير جدا لعلاج مرضى السكر اسمه الانسولين الطبيعي. مشاكل الانسولين ضخمه. انا بدي لك بقى حاجه اسمها الانسولين الطبيعي، حاجات بسيطه قوي. الحلبه، اشهر النباتات اللي بتظبط السكر والانيميا على وش الارض الحلبه. فمعلقه حلبه طريه، يعني على ميه سخنه كده، معلقه حلبه طريه قبل الاكل بتدي لك مثلا زي مثلا 20 وحده انسولين. طيب يمضغها الطفل قبل الاكل، سهله قوي، مش قادر يمضغ يبقى نص معلقه مطحون. وايه كمان؟ وعندنا البصل ده اهو فيه برو انسولين، واي مواد بتحتوي على فوسفور وكبريت زي البصل زي الثوم زي الكرنب، كل ده بينظم السكر في الدم. في الكزبره الناشفه دي اللي بيمضغ معلقه كزبره مش عايز اقول لك بتنزل له السكر من 400 ل 300 في 5 دقائق. في نباتات تانية كتير زي الباباز زي الحرنكش، سلطه الكرنب، يعني في حاجات كتير جدا جدا بتدي حاجه اسمها الانسولين الطبيعي.